حنش عند الباب. انقز من فوق بشويش، انقز من فوق بشويش. اطلع وانقز جري بسرعة، لا تخاف، عايد انقز جري انقز جري. انت عربي انت عربي. This is after yesterday. Angry. Oh yes. Yeah. Right, literally. Not this one. This one. Not بليز اسكوزمي بليز ما يصحش كذا. انت الحين مسوي نفسك مره يعني اوروبي. وين رايح؟ طيب رايح على البحر وين تخش؟ وين رايح؟ وين رايح؟ يلا جو يلا. انا قرش. تنوم موت. من الساعة 9 الصباح ندورك من بحر لبحر، تقول جالس ادور على سمكة. ترى نحسبك ضايع، كنا بنمشي، كنا بنسافر، نحسبك ضايع. خلاص لقيناك شوك متأثر. وبعدين يعني ما لقيت تجزل لنهاية الشاطئ. يعني كنت قاعد على كذا على البحر. ايوه. مستانس. كان في مشكلة. انت قلت لي بليز روح بعيد وانا رحت. متى قلت لك انا نروح بعيد؟ اول. متى؟ اول. ايش قلت انا؟ لقيت في مضاربة. ايه. روح بعيد عنهم. وانت شفت في مضارب ورحت بعيد هناك؟ رحت بعيد هناك. انا ما اقول لك روح بعيد يعني بروح بعيد، يعني اذا شفت مشكلة قدامك روح بعيد، يعني خلاص مالك شغل لا تتدخل، مو تشوف مشكلة وتروح بعيد. قاعدين ندورك في الشواطئ، كله بنبلغ عليك. بنبلغ عليك انه يدوروك، مو بنبلغ عليك يسجنوك. شوف المضاربة كانت. ايوه. كان في واحد اوروبي. ايوه. وين اوروبي. طيب يعني اثنين اوروبيين. ايه اثنين اوروبي. ايوه. هذا قال واو واو نرجع حرمتي واو الدوبوكس. طيب ايش سبب مضاربة يعني ايش سبب؟ يعني والله الصراحة. ايوه. والله ما ادري. شكله كان غزل حرمته. ايه. قال غزل حرمتي واو غزل حرمتي واو وداهم. انت ما شاء الله يعني ما شاء الله انت معك لغة، انت كذا اذا فهمت كلامه اكيد معك لغة. وليه مخبيها عني تتعبني كذا واحنا باذن الله دحين على المطار باذن الله كذا سيد على المطار عشان الحارة، عشان انت كنت بتضيع خوفتنا عليك من راسك القصة هذه. ها يا اخي قلبي اسكت مي انه تان اديته حق التان. ايه. وراح وبعدها ما رجع لي. طيب ليه ما دورته؟ في ناس زيه كذا صينيين نفس بعض. خربطت بينهم. خربطت بينهم. اوه ماي جاد. كيف بس معايا لغة ولا ما معايا؟ معك لغة. حنش عند الباب. انقز من فوق بشويش، انقز من فوق بشويش. اطلع وانقز جري بسرعة، لا تخاف، عايد انقز جري انقز جري. هذا يعني ايش؟ يعني الشمس ما يخش. عشان الشمس ما تخش؟ جاي. ابغى الليل ما يدخل. الليل؟ ايوه. اسكت تعبان. طب متى دوري يا اخويا؟ قدامك 5. فين ما في احد؟ حنيجي قدام الصبح. كيف الشغل حق اخويا؟ والله تبي تتعذب اجلس. هو انت كم جلست يوم على الصبغه هذه ما شاء الله؟ هذه جلس عليها اسبوع كامل. رسمه هذه مو صبغه. ايش تحس؟ ايش؟ ايش تحس؟ ايش دكتور اسنان انت ولا؟ ما بقدر. خلاص اخر مره. ايش تحس اخويا؟ تعذيب. يلا اخوي تكفى بسرعه عذبني. خلاص يلا.
ايش طيارة ولا ايش؟ خلاص والله إيه خلاص انا اوف. يعني الشعر الوحدة كم تجلس؟ 6 شهور. حصاد هذا مو شعر. ايه خلاص والله ضعيف. اخوي بس يعني قبل لا اروح ممكن اسالك سؤال؟ امر. ممكن اسالك يعني؟ اسمح لي عشان اسالك. ايوه امر. قول لي اسال سؤال. ايوه. قول اسال سؤال طيب. اسال سؤال. بس الشخص هذا يعني متى تقتله؟ حكيت فيلم 6 ساعات. ايش؟ فيلم رومانسي. طيب انت ليش مبسوط كذا؟ عشان رومانسي. طيب يلا شيخ خلاص نمشي يعني الحين ولا؟ عزازي قوم الفيلم خلص يلا. طيب قوم يعني نجلس يلا. تتفرج؟ خلص والناس مشي خلاص. بتكمل معنا؟ اخر مرة معهم. والله لابس لبس يجنن كأنه عمرو دياب بس مسموم. حبعتهولك دحين في كيس ابعتهولك. طماطم انا قصدي اصوره وابعتهولك. بجنن انا مش من كثر ما مش لبس كده حلو. ما ادري هو نسمة هوا ولا بدر. الله الله الله. برافو. لا مستحيل كذا. بالله لو سمحت يعني عايز بحر مفتوح فين احصل؟ والله فسخ